وعليك السلام. عندك الحق اخويا. في واش؟ يا ودي هذه نتاع مازيغي وواحد يقول لك هذا عربي والاخر كلام كذا اللي قلته عنده هذيك المدة، لا راك تقول عندك الحق. عندي الا اليوم عرفت انتم. عندي 3 سنين ولا 4، عندي 3 سنين ولا 4. ووقتها واش قلت لكم؟ الها ببلادك ببلادك. صح. ببلادك. صح قلت. انا نقول له ببلادك هو الصح. إيه. ببلادك. ببلادك وشعبك. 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 مثل خفيف، عطيتكم مثل تاع واحد كيزيد الهضرة هذيك المرة اللي الانجليز والالمان قال لهم هذا هاتوهن. واحد المثل وشني تاع شغل واحد يزيد الهضره، شغل واحد مجروح راح للطبيب جاي يمسك له جرحه، سب، ماهوش يسب في الطبيب، على السطر اللي فيه. وزيد عطيتكم مثل ثاني على السخانه في الخارج، ارواح انت قالوا لي تاع واحد كي تبل تريكوك سخانه تروح مظلومة تعود تريكوك مبلول وقتها على الخضيرار خضر سخانه وين تروح؟ تروح لوين؟ تروح للخضوريه. عليك السلام. الخضوريه صح. حنا الرمل تاعنا شغل الكزاز هو اصلا فهمتني؟ فهمت. عطيت مثل نزيك هذه ال troisième وعطيتها لكم قبل. العائلة تاعك تعود لاهي بها، الناس تحترمك والله والو. احترم. وكي يعود ولدك طالقو، نفرضوا الله لا يوري السوء، ما نسيش نقول كلام نقيس واحد. امين. نفرضوا ولدك ناقص ربايه، ما نقولش مش متربي، فهم المعنى. امين. واش يقولوا الناس؟ هذا ولد من فلان يقول. الهضرة تجي لك انت. إيه. بصح كي تلهى باهلك الناس تحترمك وتدير لك الف حساب. علاه قلت لك الها ببلادك وشعبك. انتوما دركاتي مادامها هذاك قال لك امازيغيه ما فهمت فيها انا والو، راك فاهم ياك؟ وهذه زاد خرجت عربية ما فهمت فيها والو. غزة يموتوا بالبرد، يموتوا بالجوع، وحنا مازال ها راك تسمع. وهذا وين شفت واحد النقطة ما عجبتنيش، surtout ما انتم اللي لبرا، اللي راه في المانيا ولا في انجليز ولا في اي بلاصة. يا سي محمد، يا تعيش حياتك يا تقول كلمة مفيده. راك كي تهضروا هذيك الهضرة مع الضربة هذه تاع الامارات، ديروا ولد خوك صغير وغلط، خوك صغير وغلط، يا قلنا خوك صغير وغلط. انت يا باغي تسكت عديانك وعدوك، الها ببلادك وشعبك، الها بخيرات اللي عندك، اللي ما يعودش يبغيك يعود يبغيك. يبغيك صح. اما انتم مادامكم ديروا كيما هذا هنا ما تعودش غير الكراهيه، افهم المعنى؟ ولا العنصرية. هذه دركات واش تعود؟ ثم نعود نشوفوا باللي راه شادنا. سامحني، راك تجيب الهضرة ليك انت. وعليك السلام. انت دوك كي تلهى ببلادك وشعبك يحترموك الدول وتحترمك اي اللي ما يبغيكش يعود يبغيك. الا الى احترمت ولهيت بشعبك. اصلا الجزائر هي اصلا ما همش لاهيين بالشعب ومازال يبغي الارض، العدو ما يدخلش وتزيد تلهى به. سامحني، انا ما نقولكش قوية ولكن جانبيه بيت الدقيقة الاولى انا نماركي لك. انا ما عنديش ماتش تاع 90 دقيقه، انا الشوط الاول نهنيك. علاه؟ لان اخرتها وشنو؟ تراب. صح. الهى ببلادك وشعبك. اما انا انتم دوك نزيدكم حاجة، دوك يزيد يخرج لكم واحد يقول لكم الجزائر كاع يهود، نقعدوا كيما هاك حنا، نقعدوا قال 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 حتى ربي يسخطنا ولا نقعدوا حتى اليوم القيامة كيما هاك. كاين زوج حوايج، اللي باغي يهدر خوتنا غزة هم يموتوا بالبرد، يا ما رحتوش لغزة وانتم اللي برا. هذا وانا عرفت باللي سامحني، ماش نحكي على اللي يسبوا، لا انا مش نحكي على هذوك، نحكي اللي راكم دايرين روحكم واصلين سواء في الانجليز ولا امريكا ولا هذا. اسي محمد، نقطة كيما هذه زيدوا لموا، مش زيدوا ديروا رواحكم دراوشه. دركا تعودوا حابين تعرفوا علاه. هاي باينة الجزائر، لا اله الا الله محمد رسول الله. الجزائر وشني؟ دولة، دولة وشني؟ دولة مسلمة. مسلمة ديمقراطية. فكنا منك، لا أنا ما شتيش هذه الديمقراطية. سامعني. دولة مسلمة. ما غلط، دولة مسلمة، أرجع للسطر، الجزائر باش تحرر؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله. أنا اسمع مليح، اسمع هذه، سواء مسؤول ولا قيادة ولا أي إنسان. نحكي على بلادي، أنا قبايلي، تاركي، مصابي، عربي. كنت تقول لي علاه حبيت هاد الناس يا عيسى؟ لأنهم حبوا لا إله إلا الله محمد رسول الله قبل ما يكون قبايلي شاوي تاركي. القضية ماهيش عربي ولا مصابي، هام غزة. القضية ماهيش في غزة، قضية لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما تزيد تقول لا أنا القبايلي لا أمازيغي لا هم يحزنون لا اسكتلندي. أنت مسلم. أهدر قال أنا مسلم. أنتم راكم مسلمين. كون تشوفوا عروق تاعكم الأولين كلكم بني آدم. أفهم المعنى برك. ها واش حبيت نوصلكم. فكونا من هذا الكلام. ما انا دوك يزيد يخرج لكم واحد يقول لكم اليهود الجزائر كاع، قال انا ما الشيخ مازال ايه. ماهوش مشكل والو، فهمت القصد؟ دوك يزيد يخرج لنا واحد يقول لك جزائريين كاع يهود، نقعدوا كيما هاك حنا. ما تزيد تقول لا انا امازيغي لا عربي لا والو، رانا مسلمين، واللي باغي يحضر وذيك هم غزة يموتوا بالبرد، واحد ما قرب. ها غزة محتاجه شنو؟ مسلمين، واللي باغي يحضر شده في الله، يزونا من هذه الهضرة هذه. راك فاهم ولا؟ انا فاهم. انا اللي نقول لكم ربي يقدر الخير وحبوا بعضاكم السلام.